بسم الله الرحمن الرحيم. اخوتي المغاربة خارج الوطن وداخل الوطن، ان شاء الله توحشناكم نهضروا معاكم بهاد الفرحة وهاد البهجة ديال القوة المسلحة الملكية. كيفاش جاتكم هاد البهجة؟ شنو معاكم هاد السيمانة هادي؟ تبارك الله على مولاي الحسن، كيفاش المشية، كيفاش اللبسه، كيفاش ان شاء الله السر لماتيه، والحمد لله وتبارك الله عليه، تبارك الله على مولاي الحسن، والله يخليه لينا ويخلي الملك ان شاء الله، الله يخليه لبا ان شاء الله، ولاله خديجة والاميرات الجليلات. تبارك الله كيفاش البهجة وكيفاش القعدة وكيفاش عطى السلام، والكونونيرات والجنينات واللي كلهم الله يحفظهم ان شاء الله، اللي غادي ان شاء الله خدامين بقوة وباحترام، وراه كلكم كنبغيوكم خارج الوطن وداخل الوطن، والناس اللي في الحدود راه حنا تنبغيوكم وقلوبنا عليكم، الجنينارات، القياد، البشوات، كلشي العسكر ديالنا الحمد لله، العسكر ديالنا راه واقف، الله يقويكم، الله يقويكم، راكم مرضيين مع جلالة الملك الله يخليه لينا، ومرضيين مع الله، وخدامين وراكم مرضيين وراكم خدامين، والله اللي كيشوف فيكم والله يحميكم، اللي في الحدود واللي هنا واللي في اي بلاصة، الله يحميكم المرضيين، والحمد لله والشكر لله والحمد لله. وندخلوا في الموضوع ديالنا، ندخلوا في الموضوع ديالنا دابا. الحمد لله خاصنا شوية الاحترام، خاصنا شوية المواطنين يحترموا في الشارع، خاص الاحترام في الشارع، بلادنا ماشي ديال الدساره، بلادنا ماشي ديال الدساره وديال هادي، خاصنا نحترموا شوية، وراه السلطة دايرة من جهدها، والبوليس دايرين مجهودهم، خدامين من الاعماق ديالهم، الاستاذ الحموشي خدام، وراه خاصنا نحترموا شوية في الشارع. الهضرة الخايبة، الهضرة كتقال خايبة في الشارع، كتقال الهضرة يخليو حتى تكون دايزه شي مرا ولا شي دريه كلشي ويهضروا، mais بعض الناس ماشي كلشي الدراري، كاينين بعض الدراري ماشي كلشي، كاينين الدراري اللي محترمين، ها اللي غادي يصلي، ها اللي غادي يدير، مالكم ما نكونوش بلادنا هكا كلها مزيانه، تدوز المراة هي وراجلها عاد سيروا تكحبوا الهضرة الخايبة، وكما قال السيد راه سمعنا في اليوتيوب قال لك الهضرة راه كتقال خايبة في الشارع، وخاصنا نكونوا واضحين، نهضروا هضره زوينة، ولا شنا راجل دايز مع مراتو نسكتوا شوية، دايز وراك مع اختو ولا مراتو الله اعلم، لا ما بقى حد يخرج مع خوتو، لا غادي بها خويا تشري لي شي حاجة، ولا غادي لشي بلاصة، ولا غادي، وراه ما بقاش. وكتقولوا نتوما ندخلوا في الموضوع ديال الزواج ونتزوجوا وهادي، راه كونوا مزيانين غادي تتزوجوا، تكونوا صالحين، الدراري صالحين ما بقاوش الدراري الخايبين ما بقاوش خلاو الصالحين يتزوجوا، ما بقاوش، ولا حتى الزواج ولا فيه مشاكل، حيت ما بقاتش ديك النية وديك الاصلاح. واخا واحد غادي بنيته كيدخل عين مصلحة، وقف حديده واعرة، واخا يكون غيخطفها حديده واعرة، راه تدخلو تشوفي ما تسولوه لا على خدمة لا على والو، ولا كانت ما عندوش واخا يكون جيبو عامر وساكت وما عنده لا طوموبيل لا والو، واللي ما عندوش ما يقبلوش، ما يدخلوش على الباب، ما بقاش هادشي، ولات القضية ديال الطمع، ولا الصاحبة كانت للصاحبه رحمه، الصحابات كانوا رحمه للصحابات ديالهم، كيعيطوا ليهم وكيحضروهم وحني ومقادين وكل شيء. دابا الصاحبة تعيط لك علاش راه ليها شي مشكل وحلت في شي حاجة، وما تعيطش لك ملي يكون عندها شي حاجة مزيانه، شي حاجة اللي تفرحي تنتي معاها ما تعيطش لك، تخاف منك. ولكن الا كانت عندها شي حاجة خايبة خاصك تحضري، ولا ما حضرتيش تقلق عليك. وتنطلبوا من الله الله يهديكم الدراري، حنا دابا هضرنا على كل شيء، الله يهديكم، يبقاو تسكتوا شوية في فامكم، وما ديروش الشغب، وما ديروش هذوك. حنا تندعي حتى دوك اللي في الحبس، حنا كندعيو معاهم الله يهديهم والله يطلقهم ويدير لهم، نتوما كتبغيو تزيدوا عليهم، يكونوا شوية الهضرة الخايبة حيدوها من الشوارع، راه ما صالحاش ليكم. الهضرة الخايبة كلها ما صالحاش، كيكون بنادم قاعد يضحك ضحكه زوينة ولا جلس جلسه زوينة، كتلقى كل شيء، كتلقى ولا غير مصلحة ولا غير المال خدام، راه ماشي المال هو الحل، راه ماشي المال هو الحل. يكون البنادم يجيك عين مزيان ويكون طيب ويكون مربي، والتربية والله تيعاونو. ولكن بنادم ما بقاش، بنادم تيقدم على طموع الدنيا، عي بنادم خرج عينيه. غير على الطمع الدنيا ولا خدام. ورا الساعة لا ريبه فيها، الساعة لا ريبه فيها. غير يكون بنادم مزيان وغادي راه ربي غيعاونو. ما تعرفش تبدا بالقليل ويجيك الكثير. ما حنا جدودنا اش كانوا كيديروا؟ راه بنادم جدودنا اللي كانوا خدامين وداروا راه خلاو عمالقة وخلاو تراث ديال البلاد. دابا نهضر على التراث كيفاش نهضر عليها الحلقة الجاية ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله، والله يهدينا والله ينصر جلاله الملك، الله ينصر ليه ويخلي ليه الاسرة العلوية والقرايديه اللي معاه، الجنود اللي مورا الملك الله ينصرهم والله يخليهم جنود وغاديين بالنية وتابعين سيدنا الله ينصرو. القنونيرات والحموشي والقنونيرات، الله الحموشي الله يعاونو، الله يعاونو، الله يعاونو القنونيرات والجنينارات والقياد والباشوات وكلشي الله يعاونهم. هنا خدامين الله يسهل عليهم، والمقدمين وكلشي وموظفين والاطباء وكلشي الله يعاونهم. والسلام عليكم ورحمة الله.